سعد ابن معاذ أسلم عمره 30 عاما سلم ادميو 30 عمت نبر موت وعمره 36 عاما ب36 عمته لما مات يوم بخندق زمچا بموت غزي واستشهد يوم الخندق بخندق شهيد بونه غزي نزل من السماء كسماي ورد 70,000 ملك 70,000 ملائكه يشيعون سعد ابن معاذ اللي شنو سألتكم بالله يطيقاچو اسكي بو الله أسلم وعمره 30 عاما 30 عمته هونو سلمه مات وعمره 36 عام 36 عمت سيهونو موت ما الذي صنعه سعد من بيسرانو في 6 سنوات عمتات حتى ينزل من السماء 70,000 ملك كسماي 70,000 ملائكه وردو جنازون ميشنيو بل إن الأعظم من ذلك دوم كذا يبلغ جبريل عليه السلام نزل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا محمد النبي صلى الله عليه وسلم وردو يا محمد إن أحدا من أصحابك الليلة مات ጓደኞች አንዱ ዛሬ ሌሊት ሞተ يا محمد ሆይ لقد اهتز ተንቀጠቀጠለት لموته عرش الرحمن በሞቱ ምክንያት የረህማን አርሽ اهتز لموته عرش الرحمن ለሞቱ ተንቀጠቀጠለት የረህማን አርሽ 6 سنوات 6 ዓመት واهتز تنقطقطلت لموته عرش الرحمن لموته يا رحمن عرش الواحد منا يعيش كن يوسط 20 30 40 عمتاتن ينورال المسلم هونو ماذا قدم لله لا الله من اسقمطه الواحد منا يبلغ 50 كن يوسط 50 60 عمت هونو مسلم يدرس قدم لله من اسقمطه واين همته يتال تكرته اين همته يتال تكرته ود صلاه الفجر لمهد 6 عمتاتن اهتز لموته عرش لموته ግን የረህማን አርሽ ተንቀጠቀጠ እኛ አመታት ይሄድብናል እንደሰታለን እድሜያችን በመጨመሩ እንደውም ልደት እናደርጋለን እድሜያችን ከአመት አመት እየጨመረ መምጣቱ ወደ አላህ ምን አስቀመጠ በርግጥ ትኩረታችን እንደ ሰሃቦቹ ነው